السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني متابعين، ان شاء الله عساكم بخير. البارحة صورنا لكم الفناجس، ويعني كوجبة جديدة اشتريناها ما شاء الله. اليوم قلت لكم، يعني قلت لكم اصور لكم باكر شنو وضعهم. تمام ما شاء الله، وضعيتهم تمام الحمد لله والشكر. ما شاء الله، يعني خير من الله الحمد لله. ننتظر من عندهن بعد بس الانتاج ان شاء الله. هن التجهيز تجهيز تجهيز ان شاء الله للموسم يعني تمام. شوف هذا الفحل شلون جاي يفرح. تجهيز للموسم ان شاء الله. اكيد عاديات هن. شوف، دائما واحد يبدي بداية بسيطة، دائما الشخص يبدي بداية بسيطة. فنقول الحمد لله والشكر. كبداية لنا، يعني قبل جاني فناجس زين، لكن اطور نفسي بيهن اطور نفسي ان شاء الله بعد الانتاج. شوف هذا ما شاء الله فحل حلو. بعد الانتاج احاول مثلا ابيع من الانتاج واجيب شيء يعني اغلى. هيك فكرة عندي، فان شاء الله يصير اللي ببالي واطور نفسي ان شاء الله شوية شوية. وهذا اللي عندي، النافورة مشتغلة، هذا اللي عندي ونقول عليه الحمد لله والشكر. ونتمنى من عندكم المتابعة وال like للفيديو على مود تدعمونا ونطور نفسنا ونراويكم شنو اللي نقدر نسويه بالايام القادمة ان شاء الله. مع السلامة، نتمنى لكم كل الخير للجميع ان شاء الله بحق محمد وآل بيت محمد الطيبين الطاهرين.